الله أكبر. الآن استهداف ناحية التمانعة بمروحة البراميل، وكما ترون الله أكبر 19/8/2015 قام نظام الغاشم بتدمير هذا المنزل. الله أكبر والعزة لله. خراب دام يا خراب. الله أكبر والعزة لله. مكان سقوط البرميل، مكان سقوط البرميل الآن الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. والله وبإذن الله صامدون، والله صامدون، والله وباقون بإذن الله. الله أكبر.